سلام. حقيقة في دقيقه. حقيقة في المغرب، خصك تكون super hero باش تقدر تسوق في المغرب، خصك تكون بطل خارق. علاش كاين تهور؟ علاش الناس زربانه بزاف في السوقان، رغم انه مثلا كتكون البلاصة اللي هما غاديين ليها ماشي مزروبه؟ غاديين زياره، غاديين سفريه، غاديين لخدمتهم بشوية عليهم، غاديين دايين الاولاد للمدرسه، شي حاجة اللي بصح ما نغامروش وما تستاهلش اننا نغامروا بحياتنا على ودها. علاش كنشوفوا السوقان في المغرب كسباق؟ انا خصني نغلب، لا انا خصني ندوز، لا انا خصني ندوبل، لا ما نسامحش في حقي، لا والله ما تدوز من تما، خصني انا الاول ندوز. كنغضوا النظر على بزاف ديال الحوايج، منهم قوانين السير، منهم الضوء الحمار، منهم حق الاسبقيه. علاش؟ نحاولوا نغيروا السلوك ديالنا، نحاولوا نتعلموا بشوية علينا نسوقوا بلا تهور باش نحافظوا على السلامة ديالنا وسلامه الغير، لنغير سلوكنا.